السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيح لاباس. كنتمنى الفيديو هذا يلقاكم بخير وعلى خير. اما انا فكي كتسمعوا من الصوت ديالي الرواح يا ربي. المهم، واخا مروحه قلت نوض، فكرت في السيدات ولا حتى الطلبه اللي مغربين على والديهم وبوحدهم وكيكونوا مهدودين وعيانين. جبت لكم وصفه خفيفه متوازنه فيها كاع اللي الذات كتحتاج من البروتين، من المغنيسيوم، من الفيتامينات، المهم من كلش. وصفه كومبليت، غير اللي هي خفيفه بالنسبه اللي كيكونوا في حاله حرجه ديال المرض بحالي انا، نزله والدقليقه ديال العظام، مريضة وما قادة. جيبوا لي حبيبي داويني. ما عرفاش كيف كنغنيوها. المهم على اي حال، شوفوا وتبعوا معايا الوصفه، راه كلشي سهل وكلشي خفيف. هذا لوغي بسمتي كيدار في الميكرو اوند 2 دقائق، كيخرج طايب ناضي، ساهل ساهل ماهي. 2 دقائق في الميكرو اوند، وها الغديوه ولا العشيوه عندكم واجده. غادي نوريكم كيفاش الطريقه. كتحلوا الساشي وكتدخلوه للميكرو اوند وكتدوروا البوطونه على 2 دقائق، 2 مينيت، وها هو واجد. تقدروا تاكلوه ناتور هكا مع شويه ديال الملحه، ولا كي كندير انا كندير الثومه غبره، شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار، صافي بركه. غير كنسموه صافي، ما هو غير هكا ناتور وراه كيجي غزال. هنا بالنسبه للناس اللي كيخافوا من المعلبات، يعني هذه راها قرعه اولا ديال الزاج، وما دايرينش فيها كاع المحفظات تماما. يعني بالنسبه لي زانغريديون راه فيها لي زاريكو فير، الماء والملحه، يعني محفظه بديك الطريقه الطبيعيه التقليديه ديالنا اللي كنا كيديروا جدودنا شحال هذه. يعني الماء والملحه فقط لا غير، يعني ما تخافوش. هانتوما كتشوفوا الا ما بغاتش تحل لكم كتكون صعيبه وكيكونوا يدينا ميدمين بالماكله ولا بالماء ولا كديروا واحد الفتحه صغيره بالموس وهي المغطيه، من بعد كتحل بوحدها. فوالا اينات تيس. بالنسبه لي زاريكو فيغ، يعني خلينا راه حنا دابا مرادين، ما خصنا كوكوط، ما خصنا مرقه، ما خصنا تماره. غادي نديروها بواحد الطريقه راها كتجي من السما، كتجي كتحمق، يعني مجرباها ومعاوداها، هائله هائله في المذاق. المهم كنغسلوا لي زاريكو فيغ وكنصفيوهم، كنلوحوهم في المقله. نضيفوا عليهم زويته بلديه، شويه ديال الابزار. انا عيني ميزاني كنش تهز.
كنزيدو شويه ديال الملحه. انا كثرت الملحه في مي باسل بالرواح. وكنزيدو الكيري، ما عرفتوش بالعربيه سمحولي، كتكون فيه بحال سبب الحلبه، المهم هو زوين. وكنزيدو ثومه غبره، ثومه مطحونه. المهم هذه لوحه فنيه اثريه تتحط في الميزي دو باري. الثومه تهرقات معليش نجمعوها، ولكن طالعه الريحه ديال الثومه كتحمر. والسر الرئيسي لنجاح هذه الوصفه هي الكريمه البيضاء، لا كريم ليكيد. كنديرو غير شي شويه وكنخليوها كي كنقولوا تعقد. المهم نتوما فهموا على راسكم. كنخليوها يعني تولي on va la faire réduire. المهم ترجموا. وانت على بالي وخيالك ما فارق عيني، ريحني وعطف على حالي ورحمني من كتر ظنوني، من عينيا استهواء النور ولا بخطر على بالك يوم تسأل عني يا وها الفيتامين سي لصحاب النزله ما عنده لا شي يبقى يضيع. ديسير مغربي قديم من ايام الطفوله، ورا ما كنتفكروش نديروه ديما صغار، والله العظيم احلى ديسير كليتو في الطفوله ديالي.
هنا كيتسالى الفيديو ديالي. قبولاتي الحارة لكم جميعا.